في رمضان تنحتاجو شي طويجين اللي تيكون خفيف ما فيهش بطاطا خيزو. جربوا هاد الطاجين راه ما يمكنش شحال غادي يعجبكم، تيجي معلك ولذيذ، غادي تاكلوا صباعكم موراه الا جربتوه بهاد الطريقة، راه كيجي واعر. اول حاجة غادي ناخذ اللحيمه على حسب الافراد، غادي نزيد عليها البصله، الثومه، الخرقوم بلدي، سكينجبير، الابزار، الملح، دامه ديال الزعفران، وغادي نزيد شوية ديال السمن. غادي نتبل ديك اللحيمه مزيان بديك العطريه ونشحرها مزيان، وغادي نزيد عليها شوية ديال الماء هكا باش ما تلصقش ليا. ومن بعد غادي نزيد القزبور ومعدنوس. صافي، هنايا غادي نروي، غادي ندير الماء باش طيب ليا اللحيمه ونسد عليها الكوكوط. هنا من بعد ما طابت اللحيمه تقريبا غادي نحيدها من الكوكوط، وغادي ناخذ شوية ديال المرقه نديرها في الطاجين. ومن بعد ما ديك اللحيمه طلقت ليا ديك البنه في ديك المرقه، غادي نزيدو الخرشوف وغادي نزيدو عليه عصير ديال الحامض، تقريبا نص حامضه. غنخليو الخرشوف حتى هو كيطيب تقريبا شوية وكنديروه في الطاجين. تنزيدو شوية ديال الجلبانه، كنزيدو القوق. صافي، تنزينو القوق بجلبانه هكا من الفوق وكنخليوه تيطيب على عافية مهيله. وفين ما طلعت ليا شوية المرقه كنسقي بها القوق باش حتى هو تيجي بنين. وها هو الطاجين ديالنا وجد، جربوه وردوا عليا.